أهلا بك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. هل الشيطان أسد؟ ولما يكون فيه أسد تتوقع أنه الأسد يكون موجود في الغابة، ولا ممكن الأسد يطلع من حتة لا يمكن أبدا أنك تتوقعها؟ خليك معانا في حلقة النهاردة عشان نشوف إزاي الشيطان ممكن يكون أسد ويطلع من فين الأسد. برحب بخادم الرب المحبوب الدكتور عادل نصحي. أهلا بيك يا دكتور عادل. أهلا بيك يا دكتور. دكتور، الشيطان أسد ولا زي ما بيقول بطرس كأسد؟ هو الحقيقة كان أسد وبقى كأسد لما كسر سنانه وقلع مخالبه الرب يسوع في الصليب. هزمه في الصليب فبقى ليه شكل الأسد، بس يعني نقدر نقاومه ونغلبه. يعني لما يقول كده إبليس عدوكم كأسد، يعني هنا مش أسد حقيقي، بس ما زال يحتفظ بالصورة الخارجية للأسد. ده بتكلم بالنسبة للمؤمن. لكن بالنسبة للإنسان العادي ده مفترس جدا جدا ورهيب، يقول يعني ملتمسا من يبتلعه. بالظبط كده. طب يا دكتور، النهارده هنتكلم عن الأسد، وبصفة خاصة الأسد اللي طلع لشمشون. أيوه. وطلع له من بين الكروم، فعايز حضرتك تقرا لي الجزء ده فعشان نشوف مع بعض ايه الأسد اللي خارج من الكروم. تقصد اللي جت في سفر القضاء مش كده؟ أيوه، دي في قضاء 14 عدد 5. فنزل شمشون وأبوه وأمه إلى تمنة، وأتوا إلى كروم تمنة، وإذا بشبل أسد يزمجر للقائه، فحل عليه روح الرب فشقه كشق الجد، وليس في يده شيء، ولم يخبر أباه وأمه بما فعل. فنزل وكلم المرأة اللي هو كان عايز يتجوزها يعني، فحسنت في عيني شمشون، ولما رجع بعد أيام لكي يأخذها مال لكي يرى رمة الأسد، وإذا دبر من النحل، يعني جماعة أو خلية نحل، في جوف الأسد مع عسل، فاشتار، يعني اشترى يعني بمعنى بقى يكحت كده. اشتار منه على كفيه، وكان يمشي ويأكل، وذهب إلى أبيه وأمه وأعطاهما فأكلا، ولم يخبرهما أنه من جوف الأسد اشتار العسل. وبعدين عمل منها زي أحجية، يعني فزورة في عدد 14. فقال لهم، ده بيعمل فزورة كده مع الناس اللي هو كان رايح لهم، اللي هم عيلة مراته أو أصحاب العيلة يعني. فقال لهم من الآكل خرج أكل، ومن الجافي خرجت حلاوة، فلم يستطيعوا أن يحلوا الأحجية. فطيب الأول برضو عايز يعني نواصل كلامنا عن إبليس الأسد. يعني واضح إنه طبعا هنا الأسد ده يرمز إلى إبليس، ولا إيه رأي حضرتك؟ أيوه طبعا. شوف الأسد يعني إيه؟ الأسد مفترس، أوكي؟ نمرة 1. نمرة 2 إنه ليه زمجرة، يقول لك زمجرة الأسود مخيفة. بيقولوا إن الأسد بيستخدم الزمجرة عشان الحيوان اللي مستخبي يطلع. الحيوان ده طول ما هو مستخبي كده، الغزال ده في أمان. أول ما الأسد يزمجر، الحيوانات الضعيفة اللي هي زي ما تقول أعصابها ضعيفة أو نفسيتها ضعيفة أو غشيم، يقول لك الله، ده الأسد بيزمجر، أطلع أجري، يطلع يجري يروح ممسوك. لأن عند الأسد قدرة حتى بالليل، بيقول لك عنده قوة إبصار جبارة وحاسة الشم مهولة. فأول ما ده يطلع بالليل، طبعا الغزال بيخبط بالليل مش شايف كويس، ده شايفه يقوم جايبه. فالأسد إشارة إلى إبليس في قوته، في عنفه، في افتراسه، في زمجرته اللي بتهوش ناس كتير. أيوه. لكن طول ما أنا كمؤمن يعني في حمى المسيح، خليه زمجر زي ما يزمجر، لا قوة له ولا يستطيع شيئا. فكرت ان بيقول يعني بالحكيم سليمان لما قال عن الوبار ضائفة ضعيفة لكنها تبني بيوتها في الصخر. الوبار يعني حيوان اكبر من الفار واصغر من الارنب، ما يقدرش الاسد ياكله لانه جوه الصخر. تمام. بس ساعات الاسد يجي يجري وراه، ديك يستخبى في الصخر، ما شعر بضعفه فاحتمى في الصخر خلاص. مرة قعد الاسد يقف بره ويقول له اطلع يا جبان.
اه اطلع لي بره، اه بلاش الصخر ده. يقول له إن كنت انت جدع ادخل لي جوه. اه فيقول له مش قادر لان ايدي تدشدش، ضوافري تتكسر في الصخر، صخر الدهور الازلي يسوع. مم. ده ما احتمي فيه انا مم. كانسان ضعيف جدا، ابقى في المسيح اقوى واعظم من الاسد. طيب، عشان انا عارف يا دكتور عادل ان كل كلمه في الكتاب المقدس لها معنى، مهم. فايه معنى بقى هنا انه الاسد اللي خارج من الكروم؟ مهم. اه اشمعنى بقى اللي هنا الاسد اللي خارج من الكروم؟ يعني زي ما تقول كان مكان غير متوقع للاسد. يعني المفروض يقول الاسد الخارج من عرينه، خارج من الغابه مثلا. الغابه مثلا، اه او يعني ده المفروض ده مكانه الطبيعي. لكن هنا الكروم، كروم يعني بتاع العنب يعني، اه وغالبا بيبقى عارف كروم ارض، يعني اعتقد ما يزيدش عن ارتفاع متر مثلا فوق الارض. آه. ازاي الاسد خارج من كده؟ ما هي دي حاجه كانت غير طبيعيه. يعني نقدر نقول انه ممكن الحرب من ابليس او هجوم ابليس يجي من مكان غير متوقع. ايوه، اه ده مش بس غير متوقع، مكان فيه يعني الكروم بيعملوا منه خمره تفرح، من مكان الفرح ومكان التعزيه يطلع منها حيوان مفترس، يعني ابليس بترجمتنا احنا يعني روحيا حضرتك عايز تقول يعني. انه الكروم دي ممكن الامور المقدسه، الامور الدينيه، الامور مثلا في الكنيسه يطلع منها الاسد. تمام. اه على فكره الكروم برضو اشاره هنا في العهد القديم لشعب ربنا اللي هو بني اسرائيل. كان لحبيبي كرم في اه اشعياء 5 على اكمه خصبه، وكان كرم حلو قوي بيطلع عنب، لكن بكل اسف اول ما جيت ادوق العنب بتاعه عنب رديء. فلما بعدوا عن ربنا اللي هم اليهود، ابتدى الاسد يمتلكهم من الشيطان، بقى يمتلكهم، بقوا بيعبدوا الاوثان. لكن بصوره عامه يعني الكرم او الكروم يعني الامور المقدسه، وهنا خروج ابليس من الكروم من مكان غير متوقع وفي توقيت غير متوقع. بس المفروض كان الكرم ده ما يبقاش فيه اسد، لانه ازاي يمتلكوا الاسد وهو بيقول كده انه كرم رب الجنود وغرس لذاته هم يهوذا في العهد القديم، او بلغتنا احنا اجمل حاجه يحبها المسيح اللي غرسها بنفسه اه اللي هي الكرمه الحقيقيه. بس دي كروم تمنى، كروم تمنى دول الفلسطينيين. ايوه، يعني نقدر نقول انه اختلاط الامور المقدسه بالامور بتاعت العالم بتاعت الفلسطينيين يطلع منها اسد وده ممكن. ده اللي كان بيعمله هنا شمشون، اه لانه اه رايح سايب شعب ربنا وراح ياخد واحده غريبه. ابوه وامه قال له ما بلاش يا ابن الناس الغرب دول. اه فكان هنا برضو في خلطه بين الكروم والاسود، يعني طيب. حاجه مش مظبوطه يعني. طب كلمني عن الحروب الغير متوقعه من خلال الامور المقدسه. مهم. يعني مثلا حضرتك مثلا او اي حد مثلا في مجال الخدمه وجوه الكنيسه او في امر شكله مقدس، ويطلع من الامر اللي شكله مقدس اسد. عايز كلام بس بطريقه عمليه يعني. هقول لك حاجه مره قريتها، او مش قريتها كمان، بنشوفها عمليا. اه يقول لك ابليس اللي هو الاسد امم لو قدر يوقع مؤمن عادي ايوه يبقى كسبان 1-0، لكن لو وقع خادم او شخص مسؤول كسبان 1000-0، لان هيوقع الخادم وهيوقع ورا اللي كانوا معجبين بيه واللي كانوا مصدقينه واللي كانوا بيعتبروه قدوة ليهم. فاللي انا عايز اقوله انه اخطر شيء الاسد في الكروم، العدو اللي يدخل الاول كحية وبعدين تلقاه غير جلده او غير شخصيته بقى اسد، اه يدمر، يفترس، يبدد. طبعا في ناس ما كلهمش الاسد طلعوا يجروا، خلاص الكنيسه اتشتتت. برضو اديني امثله عمليه. يعني انا مفروض كخادم او كشخص باعمل في الكروم، اخلي بالي من ايه؟ اخلي بالي من ايه؟ طبعا من اي حاجات تعليم شيطانيه، انا نمره واحد. اه تصرفات شيطانيه باسم يعني. تعال ناخد حاجه بسيطه. الله نور، الله محبه، ابليس ظلام، ابليس كراهيه وبغض. مكان ما فيهوش نور يعني ما فيهوش قداسه، يبقى هنا الاسد دخل. مكان ما فيهوش محبه تلقى دايما فيه صراع وخناقات وخلافات واجتماعات وكده بيتخانقوا مع بعض وفاضل يضربوا بعض في الكنيسه، اعرف ان الاسد دخل في المكان ده. اه يعني قلت لي حضرتك يعني حته كده ممكن مثلا الابليس يدخل في حته فيها نجاسه يعني.
يعني ممكن الواحد يخلي باله برضه وهو بيخدم لحسن ان الاسد يطلع من الكروم في حته النجاسه. ممكن بس هنا بيبتدي النجاسه، بيبتدي كالحيه، لانه الاول ما هو مش بيجي يقول هذه خطيه، لا هذه خطيه حلوه كده ناعمه، ولما الانسان يقع فيها خارج من الكروم يتقلب بقى اسد ويبتدي يزمجر وتبقى حاجه خطيره جدا. بيقولوا يا دكتور انه الخادم المفروض يخلي باله، حتى بالانجليزي يقول لك من 3 جي، يقول لك جولد وجلوري وجيرل. ايه رايك في الكلام ده؟ يعني الجنس والمال والشهره، هل ممكن الثلاث حاجات دول يطلع منهم اسد خارج من كروم؟ بالتاكيد. وبرضه بعتقد بالنسبه لكل مؤمن على الاقل يحرص من كل حاجه، يعني ال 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 الجنس اللي هو اي مؤمن او اي مؤمنه ممكن يسقط في دي. حب المال، محبه المال اصل كل الشرور. النقطه الثالثه اللي هي ايه؟ الشهره. الشهره دي تبقى واحد اساسا ما لحقش حاجه في العالم، يجي مثلا تلاقيه في الكنيسه بقى ليه سلطه وبيحاول يثبت نفسه، بيفك عقده اللي هي في العالم يفكها في بيت ربنا. لا يا دكتور، يعني ممكن واحد خادم ربنا خلاه مشهور زي حضرتك مثلا، حضرتك خادم مشهور. مين قال لك ان انا خادم مشهور؟ اقول لحضرتك حاجه، كل اي بلد بروحها في العالم بيقول لي ازاي دكتور عادل نصحي. طب انت هتخلينا استعمل الثلاث نقط دول اقع فيهم. لا يعني يا دكتور، كونك حضرتك او كوني يكون خادم مشهور يعني ده مش غلط، لكن يعني لا، سؤالي انه كوني اكون مشهور مش غلط، لكن بيتهيألي اني انا اتغر في نفسي لما اكون مشهور. ربنا خلاني مشهور. شوف يعني يقول لك في العهد القديم مشاهير الجماعه الذين تعينوا باسمائهم، في ناس مشاهير. اقول لك حاجه، لا شيء مني، لا شيء فيا، لا شيء مني، الكل من فضل حبي. رائع. يبقى مش الغلط ترسي وهو مجني، حظي وبري احيا. حلو، يبقى مش غلط ان انا اكون مشهور. ما هو البرنامج اللي حضرتك بنسجله ده الناس بتشوفه في كل العالم. ايوه، الغلط انه اعتبر ان دي حاجه فيا او حاجه فيك، إن اتغرب نفسي، يعني اتغرب نفسي، لان عارف مجرد انه الرب يتوقف عن تدعيمه لينا روحيا او نفسيا او حتى اخلاقيا ممكن سنسقط. صح. فعشان كده دايما بنقرب من ربنا، واجيله زي داود. جلس داود امام الرب وهو ملك عظيم، يقول له من انا يا سيد الرب؟ ما هو عبدك حتى ادتني حتى تلتفت الى عبدك يا سيد الرب، وانا الحقير كاحد. ايه يا رب انا مين؟ زي المرنم بتاع زمان قال انا التراب افتكر يا نفسي، انا التراب اياك تنسي. تمام. يا دكتور هرجع لحضرتك بعد الفاصل عشان نشوف كمان مرة تاني وتحذرنا من الأسد الخارج من الكروم. عزيزي المشاهد خليك معانا بعد الفاصل عشان نشوف الأسد الخارج من الكروم. أسد لو أنت في غابة هتحتاط، لكن كونك ماشي بين الكروم، وقال لنا خدم الرب الأمور المقدسة، خدمة ربنا، الكنيسة، الأمور اللي شكلها بتاعت المسيح، ويكمن الأسد، يكمن الشيطان الخبيث اللي عايز يبتلع المؤمن، يقول ملتمسا لمن يبتلعه، وأخطر حاجة إنه يخرج من الكروب. خليك معانا بعد الفاصل عشان ربنا هيحذرنا، وكمان هنشوف إزاي ننتصر على الشيطان، على الأسد. أنت عشت حياتك كشاب في الخطية. يا ليت الشباب يعود يوما فأحكي له ما فعل المشيب. الدنيا هتولع، وفي نار وفي جحيم، في تيار كهربائي هيحرقك، هموت، العيال، مراتي هموت. لازم تبقى حاضر، لازم تتجاوب مع الأمر الإلهي. الله الآن دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الأمر يخصك. بس أنا قلت لا. هتموت، هتذهب إلى أبدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم، بعدوهم. أكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما أنا كويس، بعمل أعمال كويسة. نفس طالع مش داخل، أو داخل مش طالع،
يعني عارف على كده، واحنا على كده بنتامل في الحلقه، في ناس كتيره انتهت حياتها. اسكت انت، انا هحاول تاني وتالت ورابع. من خلال هذه القصه ربنا بيبعت لك اخر انذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تاملاتنا. برحب بيك مرة تانية عزيزي المشاهد في آخر إنذار. كنا قبل الفاصل بنتكلم عن الأسد. الأسد اللي طلع لشمشون من مكان غير متوقع. ليه؟ لأنه أسد طلع من الكروم، من وسط شجر العنب. وقال لنا خادم رب إن شجر العنب والكروم يعني ترمز إلى الأمور الروحية. إبليس يعني مستخبي جوه الكنيسة، إبليس مستخبي حتى في الأمور الروحية، حتى وسط خدمة ربنا تلاقي الأسد اللي خارج من الكروم. خليك معانا عشان نشوف كيف تتم النصرة على الأسد الخارج من الكروم. برحب بيك مرة تانية دكتور عادل. اهلا بك. دكتور عادل، هنا يعني شمشون إنسان، يعني إنسان تحت الآلام مثلنا، لكن انتصر على الأسد. إزاي أنا كمؤمن أنتصر على الشيطان؟ ايوه. آه. طبعا هنا بيقول الكتاب انه حل عليه روح الرب، مش كده؟ لا نصر ليه حتى كمؤمن الا بقوه الروح القدس. كمان بضيف حاجه، انه يقول كده الكتاب: شكرا لله الذي يقودنا في موكب نصرته في المسيح كل حين. فمع انا ما اقدرش انتصر من ذاتي، لازم هو اللي يتقدم وينتصر، وبعد ما ينتصر يقودني في موكب النصر. فاحنا بالمسيح غالبين، بالمسيح. لكن عارف لوحدينا الاسد مش بس يفترسنا، ده يقطعنا، يمزقنا إربا إربا زي ما بيقول. صح. يقول أسلحة محاربتنا ليست جسدية وقادرة بالله على هدم حصون. تمام. وفي أفسس 6 بيقول البسوا سلاح الله الكامل لكي تقدروا أن تصمدوا في اليوم الشرير. تمام. إيه رأي حضرتك؟ كل دي كل اللي بتقوله يتلخص في كلمة إنه حل عليه روح الرب. الروح القدس في المؤمن بيدي قوة غير عادية. وعلى فكرة روح الله القدوس ضد روح النجاسة طبعا يبقى هو الغالب على طول، أو أنا بالروح القدس غالب كل روح نجاسة وكل روح، حتى كل روح كراهية وبغضة، لأنه ده روح الحب، روح القداسة. تبص تلاقي الواحد عايش مش في ذاته لكن عايش بالمسيح. أيوه. أنا أخاف من إبليس وأهرب من إبليس ولا أقاوم إبليس؟ الأخيرة أنت قلتها. قاوموا إبليس فيهرب منكم. طب ما هربش أنا من إبليس؟ يعني هنا إبليس اللي هرب مش أنا. شوف، هقول لك حاجة. لما كنا زمان يعلمونا حاجة. أيوه. لو أنا ماشي في حتة وكلب بيهوهو جاي عليا، أقول لك اوعى تجري، هيجري وراك ويعضك، هيحس فيه، يعني ده جبان يجري وراه. حتى بيقولوا بيشم هرمون بتاع الادرينالين. لكن خليك ماشي ثابت، سيبه يهوهو. ده لما يكون كلب يا دكتور. ما ده ما يفرقش كتير العدو. لكن انا مش بجري، لكن بقاوم، بثق انه انا في المسيح غالب. قاوموه راسخين في الايمان. هي دي. يعني الايمان بقى مش القوه في ذاتي، لكن يعني الايمان مش كده برضو، ولا انا فاهم غلط؟ تمام. الايمان ان انا واثق في الهي، واثق في قوه الهي، مش كده برضو؟ وبحارب زي ما انت قلت، اسلحه محاربتنا ليست جسديه بل قادره بالله على هدم حصون. انا بنتهرك باسم الرب يسوع، انا غالب باسم المسيح. في مؤمنين يجي لهم احباط ويأس ونوع من التخاذل، بنقول لهم من غير غرور ذاتي انت غالب في المسيح. يوم ما انت تتغلب مسيحك هيتغلب، مش ممكن. انت منتصر في هذه جميعها يعظم انتصار، حتى في الظروف الصعبة. انت غالب. يعني حتى لو وسط الظروف الصعبة انه بقت جثة اسد، هيطلع عسل منها. في حاجة خير هيطلع من الاشياء، كل الاشياء تعمل معا للخير. لا ده لسه حضرتك يعني هتقول لي فيها دي كتير، حكايه انه من الخارج خرج، من الاكل خرج اكلا، ومن الجافي حلاوه. لكن انا السؤال اللي بساله حضرتك انه ابليس قوه لا يستهان بها، ولا ايه راي حضرتك؟ طبعا ما هو بيقولش استهينوا بيه. ما بيقول ابليس خصمكم، ده في رساله بطرس الاولى اصحاح 5، يجول ملتمسا كاسد زائر. يعني ايه اسد زائر؟ يعني بيقول اوعى تستهينوا بيه. حتى بطرس الرسول بيقول لنا هو ده قاعد بيزقر
أو يعني مش ولا حاجه، لا ده حاجه، ده مهم. طب اعمل ايه يا بطرس؟ قال قاوموه، مش اهربوا منه. راسخين في الايمان. راسخين بقى، راسخين في الايمان، يعني خليك ثابت انه ان الرب سحق ابليس تحت رجلي واعطاني سلام. أيوة. ان انا مش بحارب عشان انتصر، انا بحارب من موقع الانتصار. ايوه. ادي دي الفكره. طب يا دكتور، يعني حضرتك هنا قلت لي ان شمشون بيرمز الى المؤمن اللي بينتصر على ابليس مش بقوته الذاتيه لكن بقوه روح الله. تمام. حل عليه روح الرب فشقه. طب جه الاسد في توقيت غير متوقع. يعني هل معنى كده ان المفروض المؤمن يكون متوقع الحرب من ابليس كل دقيقه وكل ثانيه ويكون جاهز ومستعد للحرب في كل توقيت، ولا ايه بالظبط؟ دي اجابتها في نفس الايه اللي كنا بنقولها، اصحوا واسهروا. ده الرسول بطرس. اصحوا واسهروا لان ابليس خصمكم كاسد زائر يجول. يعني دايما اما ابقى زي ما تقول ايه، كن مستعد. زي في الجيش، لو واحد نام كان ساعات يعملوا ايه، يمر تفتيش يلقى العسكري اللي عليه الحراسه نايم، يشيلوا منه البندقيه. يصحى من النوم، الله البندقيه، يقول له تحول على محاكمة عسكرية. محاكمة عسكرية، لأنه أهمل ونام. دايما أنا المفروض أبقى صاحي وماسك السلاح بتاعي، اللي هو السلاح النصرة، مش سلاح حرفي، سلاح الصلاة، الانتباه، سيف الروح الذي هو كلمة الله. أهو كده. بس لكن مش أسلحة محاربتنا ليست جسدية، ولا زي أسلحة الناس بيحاربوا بيها وبيقتلوا بيها وبتاع. احنا ما عندناش أسلحة تقتل، احنا عندنا أسلحة نحارب بها إبليس. وعندنا أسلحة تقتل. بقادرة بالله على هدم حصون. بنقتل الشهوات، بنقتل المؤامرات باسم الرب يسوع المسيح. أيوة. لكن أي حد ينادي بقتل الناس يعني ده من إبليس. بالضبط. مش كده؟ تمام. طب هل في تعليم آخر من إنه هل شمشون مثلا لما انتصر على الأسد هل نقدر نشوف حاجة تاني غير إن المؤمن وحربه مع إبليس؟ أقدر أشوف حبيبك وحبيبي يسوع. إزاي بقى؟ هقول لك إزاي. هنا الأسد اتفقنا إنه رمز الإبليس. أيوه. والشمشون رايح، شمشون يعني شمس بس صغيرة. برضو في رمز الشمس، البر، الشمس اللي أنا هو نور العالم. طيب، وشمشون ده شمشون راح يجيب بنت أممية، ويسوع جه عشان يبقى ليه كنيسة من الأمم. هكذا أحب الله العالم، عايز يجيب ناس من البعاد قوي قوي، بتوع تمنى وبتوع مصر ايه ده. وهو رايح يجيب العروسة، الشيطان وقف له، قال له لا ده أنا العالم ده بتاع أنا، ده أنا ماسكه. وابتدى يواجهه. دخلوا معارك على خفيف، تجارب في البرية، لكن أعظم معركة وأكبر معركة كانت معركة الصليب. الأسد تقدم بقى يزقر في اللي يقولوا اصلبه، يزقر في الجموع، يزقر. وبعدين واجهت الأسد يا رب؟ أيوة. عملت إيه؟ قال جبت نصين. سحق إبليس في الصليب. أباد بالموت ذلك الذي له سلطان الموت. طيب يا رب، بس الأسد ده عور، ده تلاقيه عور شمشون طبعا، بيخربش بتاع. أكيد يعني. قال له مين قال لك إن أنا ما تعورتش؟ ما أنا جيت أسحق رأس الحية، هي سحقت العقب بتاعي. يعني دفع الثمن، واجه الأسد، واجه إجرامه، واجه شره، واجه قسوته، بس إيه؟ شقه نصين. طب وبعدين؟ قال لك وبعدين جه بعد كام يوم، بص لقى إنه يمكن ما اعرفش كام يوم، ربما مثلا 3 أيام، ما اعرفش، ربما 3 أيام. ودي برضو إشارة، لو هي مش مكتوبة بس أنا بتخيل كده، إشارة للقيامة. جه لقى إيه؟ الأسد ميت ومنتن، إبليس انسحق، لكن طلع إيه؟ عسل. طب يعني لحظة، العسل ده دقته يا شمشون؟ أول واحد اتمتع بالقيامة المسيح نفسه. لكن قال إيه؟ لا مش أنا بس، أخبر باسمك إخوتي في وسط الكنيسة أسبحك. راح شايل من العسل ودوى أبوه وأمه. قالوا له طب إحنا لا إحنا حاربنا معاك ولا. قال لهم أنا مت وكنت هموت عشان أنتوا تاخدوا عسل الموت والقيامة.
يعني بغض النظر عن ان حتى شمشون مخطئ انه راح ياخد عروسه من شعب مش من شعب ربنا وكده، لكن حضرتك انت يعني عملت فيها مفارقه. ما هو مش كده برضه؟ كل الكتاب بيتكلم على يعني مفارقه مش مقارنه، يعني تمام. شمشون شمس صغيره، المسيح شمس البر. شمشون راح ياخد عروسه يعني نقدر نقول مش بحسب فكر ربنا يعني. لكن انت خدت منها جزئيه، يعني جزئيه انها امميه، المسيح اللي احب الكنيسه واسلم نفسه لاجلها. طب يا دكتور، حته انه ايه بقى ولم يخبرهما، ايه حكايه بقى لم يخبرهما؟ يعني تشوف فيها ايه دي؟ برضو بالنسبه للرمز اللي هي الرب يسوع المسيح. مره بطرس قال له اجي معاك، مستعد اضحي نفسي من اجلك. قال له ايه تقول ايه؟ قال له مش انت رايح حيث؟ قال له حيث اذهب انا الان ما تقدرش انت، ده شغله بتاعت انا، ده خلاص عظيم دخل في عذابات ما حدش مننا كان يقدر يتصورها، لولا انها مكتوبه ما كناش نتخيل. لكن وما رضيش يشركنا في موته والامه. لكن جاي بقى عارف بعد القيامه اخبر باسمك اخوتي، خدي يا مريم يا مجدليه وزعي العسل ده على اخواتك، اذهبي لاخواتي وقولي لهم. تعالى يا بطرس حكي لهم عن الموت والقيامه. تعالى يا بولس اخبر باسمك اخواتي. ادي دي اللي هي شاركنا في العسل. حتى لكن عارف اعماق صليبه محدش يعرف. احنا ساعات بنقول يا على العذابات اللي دخل فيها في الظلمه، ولا نقدر ندرك حاجه منها خالص. طب برضو ممكن اطبق على حياتي انا، مش لازم كل مره انا انتصر على الاسد، يعني احكي واعلن وانا انتصرت على الاسد وكده. يعني هل ممكن يكون ده نوع من الاتضاع؟ زي مثلا داوود برضو لما قتل الاسد والدب وما قالش لحد ابدا غير لما شاول الملك قال له انت ما تقدرش على جوليات، قال له ده انا قتلت اسد ودب. زي مثلا بولس لما اختطف الى السماء الثالثه وقعد 14 سنه ما حكاش. هل ممكن من الاختبار العملي اني انا مش كل مره انتصر على الاسد لازم احكي واعمل بروباجندا واعمل شهره لنفسي؟ ممكن يكون الكلام ده ممكن حلو قوي التطبيق ده اخي باسم. مره واحده سالتني قالت لي انا ليا اختبارات احكيها ولا ما احكيهاش، ليها خدمه يعني. بالظبط. قلت لها حكيها وما تحكيهاش. قالت لي ازاي؟ قلت لها احيانا الاختبار يبقى لمجد الرب واحيانا لمجد الذات. طب انا اميز بينها ازاي؟ قلت لها شوف الرب لما يقول لك قوليها، لان دي هتفيد حد فيما هو قد تألم مجربا يقدر ان يعين المجربين. يبقى قوليها. لو حسيت ان فيها انا جدع، انا ممتاز، انا بلاش منها. طب بولس قال اعرف انسان، والانسان ده كان هو بولس. ما هو بعديها بقى ايه؟ قال لها خبي ليه بقى؟ قال ايوه انا طلعت يعني. طب بس قال هو هنا فكره الاتضاع اللي انت قلتها. قعد مكتم 14 سنه. وقالها حينما لزم الامر. لا، وقبل ما يقولها راح قال ايه؟ ده نزلوني في زنبيل، يعني نزلوني في قفه. هي حاجه مهينه. او طب ما بلاش دي. قال احط دي قبل دي عشان يعرفوا انه هذا الاناء خزفي. طب يعني ممكن الواحد يحكي اختبار حصل معاه ويقول مثلا اعرف واحد؟ لا، لان هقول لك ليه. لان غالبا بيبقى قصده يعني انا بس بطريقه كده يعني، الا اذا كان حاجه يعني واحد بيحكي على حاجه بعيد، يعني بشرط ما نقلش للمشاهد ان انا بتكلم عن نفسي. انا مره حضرتك حصل معايا الكلام ده، قلت انا اعرف واحد خادم ومش عارف ايه بيسيب مراته وعياله ومش عارف ايه وكده، واعرف واحد خادم. وبعد كده بعد خدمه قالوا لي احنا عرفناه الخادم ده. كنت انت؟ انا حبيت يعني اداري يعني بس صدقني بس يعني غالبا بيبقى الدافع بتاعك مقدس وحلو وانت راجل انا عارفك. بس لما قلت كده بتعرف قالوا لي احنا عرفناه الخادم ده. صدقني يا اخ، بس يا ريت الخدام كلهم يبقوا بالاتضاع بتاعك. طب قول لي يعني في نص دقيقه ايه ازاي ربنا يخرج من الاكل اكل ومن الجاف حلاوه؟ شوف يقول كده انتم قصدتم لي شرا، ده يوسف. قصدتم بي قصدتم بي شرا والرب لا قصدتم لي شرا. أيوه. والرب قصد به خيرا. يعني انتم بعتوني وتخلصتوا منه، عايزين كنتوا تموتوني. ده ايه؟ الاسد المفترس. لكن الرب قصد به خيرا عشان يحيي شعبا كهذا اليوم، طلع منه بركه وخلاص. اي تجربه صعبه بخش فيها اقول له يا رب طلع العسل من جوف الاسد، ولازم هيعملها. بشكرك يا دكتور عادل في نهاية الحلقة. شكرا. عزيزي المشاهد، احذر الأسد اللي خارج من الكروم. وعزيزي المشاهد،
اطمئن، الرب انتصر على الأسد في الصليب. وعزيزي المشاهد، لما يكون في أمر صعب وأمر جافي ربنا قاصد خيرك. نحن نعلم أن كل الأشياء تعمل معا للخير للذين يحبون الله. والحلقة قادمة من آخر إنذار، الرب معك.